عام مر على رحيله عن دنيانا، وما زال فراقه غصة في نفوس محبيه. رحيل أدمع العيون وأوجع القلوب على شاعر أغنى القصائد بأعذب الكلمات وأصدق الأحاسيس وأجمل المعاني. وفاة كريم العراقي أثارت حزنا عراقيا وعربيا عميقا لما خلفه من مآثر شعرية. كتب عن العراق وتفاخر به، فتفجر الإبداع من أعماقه. أجريت في الصخر العقيم جداولا وحملت نور الله في أحداقي. أنا منذ فجر الأرض ألبس خوذتي ووصية الفقراء فوق نطاقي. قدري بأن كل الحروب تجيئني مجنونة تسعى لشد وثاقي، وتنمرت واستأسدت وتفرعنت فحملتها جبلا على الأعناق. اسمع صهيل الحزن بين مفاصلي أضحى صديقي، كنيتي ميثاقي، وأنا الجميل السومري البابلي، وأنا الجميل السومري البابلي، كانت يدي قيثارة العشاق. الراحل كان لسان حال العراق في جميع معاناته، كل حرف كتبه عبر عن حالة معينة، فمن منا لم يبكي عندما سمع قصيدة تذكر التي جسدت معاناة أطفال العراق. تذكر كلما صليت ليلا ملايينا تلوك الصخر خبزا، على جسر الجراح مشت وتمشي وتلبس جلدها وتموت عزا. قصائد فصيحة وشعبية هزت الوجدان بأعذب الكلمات وتركت أثرا كبيرا في النفوس. وتقف قصيدة أم الوفا في مقدمة هذه القصائد. كبرت يا يمه والأيام تمشي، شفت ما يعادل الأم ثمن كل شيء. يا يمه الشمس من تمشي، كبرت يا تربة طاهرة يا يمه والأيام تمشي، شفت ما يعادل الأم ثمن كل شي. كبرت يا يمه والأيام تمشي، شفت ما يعادل الأم ثمن كل شي. يا يمه الشمس من تمشي يا تربة طاهرة ودار، ربينا بحضنك صغار، المحبة تنحني وتبوس ايدك ويصلي الوطن لعيونك يا جنة. كتب عن الأم لكنه لم ينسى الأب، فأنشد له: كم أشتاق أيام أبي. كم أشتاق أيام أبي، ذلك الرجل الرهيب العصبي العصبي، إنه أورثني الحزن ولكن مدني بالعزم والعزة والصبر الأبي، فحملت العبء طفلا ودموعي لعبي. وبكى حين رآني ناجحا، ورضا عينيه أطفى تعبي. إنما كان أبي قاسيا فعلا ويخفي نهر حب عذبي، قلبه قلب صبي، صبره صبر نبي. رحم الله أبي وآباءكم جميعا. لم يكن أبو ضفاف شاعرا فحسب، بل كان ملقيا له. طريقته في الإلقاء وطبقته الصوتية كانت سببا في حب الناس لأشعاره. ديل اللول غالي الوطن يما، وديل اللول تفرج يبا شمرادة الطول. يقولون أغانيكم حزينة
هو احنا يا عم مش بدينا من آدم لليوم واحنا دم تمطر الدنيا علينا، كل يوم فايض بينا طوفان، كل يوم غرقانة السفينة، وفوق الخناجر نمشي حفاي ونغني عزة نفس بينا. كتب العراقي مئات الأغنيات لكبار الفنانين العرب والعراقيين، إلا أن مشواره مع صديقه ورفيق دربه كاظم الساهر كانت المحطة الأبرز في مشواره، حيث أنتج هذا الثنائي الذهبي أروع الأغنيات العاطفية والوطنية، ظلت راسخة في العقول وترددها الأجيال جيلا بعد جيل. يا أجمل من شعر كريم بأروع لحن، قالوا إنك تسهر معنا طبعا طبعا، قالوا إنك تسكن معنا طبعا طبعا، قالوا إنك تسهر معنا طبعا. يعني مهما كرم في حياته كان قليل بحقه، حقيقة يعني كان قليل بحقه. يعني هو كان فرحان لما سوى طابع باسمه، كان فرحان. أنا أشوفه كريم العراقي. نعم. كريم العراقي يعني شاعر عظيم. رحل كريم جسدا، إلا أن روحه وشعره سيرافقان محبيه في كل زمان ومكان. أرأيت حيا ميتا متماسكا، أرأيت حيا ميتا متماسكا متفائلا وله الأمان قوت، هذا أنا سرقت شبابي غربتي وتنكرت لي أعين وبيوت، يا مسعفي لو في الرجاء مذلة دعني عزيزا في العرين أموت. أنا نخلة الفردوس جف فراتها وأنينها وأنينه مكبوت، علم أنا والريح باست رأسه من باركته الريح كيف يموت.